قال: ثوبي حجر ثوبي حجر. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. سيدنا موسى عليه السلام مما أوذي من بني إسرائيل أنهم قالوا عنه آدر، وقالوا عنه أبرص، وقالوا عنه فيه آفة. بعضهم قال إنه بزعمهم كان مقطوع الآلة، وهذا والعياذ بالله كله تكذيب للدين، لأنه لا تليق بنبي هذه الصفات. آدر يعني منتفخ الخصيتين ولا يقدر على المشي، وأما الأبرص هذا مرض يصيب الجلد بياض، وهذا بشع، النفس لا تميل إلى هذا. وكذلك أن يكون مقطوع الآلة هذا لا يليق. فكان مرة يغتسل خلف حجر وعلق ثوبه على هذا الحجر، كان يغتسل عريانا كما جاء في الحديث عن رسول الله عليه الصلاة والسلام، فخلق الله المشي في هذا الحجر ومشى بقدرة الله، فصار يركض سيدنا موسى خلف هذا الحجر ويقول: ثوبي حجر ثوبي حجر. قال عليه الصلاة والسلام: وصار يضرب سيدنا موسى هذا الحجر حتى صار فيه أثر، كما قال ابن عباس رضي الله عنهما. وقال سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام: فرأت بنو إسرائيل سوءة موسى. وانتبهوا يا أحباب، معناه بغير إرادة، وما أراد أن يكشف، لكن رأوا أن ما اتهموه به ليس فيه صلى الله عليه وسلم، فلم يكن أبرص، ولم يكن منتفخ الخصيتين، ولم يكن مقطوع الآلة، لأن كل هذا ينفر الناس منه، لا يليق بسيدنا موسى صلى الله عليه وسلم.